ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. احنا النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض اكلة 90% مننا بيحبها. طبعا هنعمل مع بعض النهاردة البمبار. هنعمله بطريقة نظيفة وسريعة وجميلة. طبعا لما نعمل البمبار في البيت اكيد انضف 100 مرة من ان احنا ناكله جاهز من بره، وحاجة متأكدة من نظافتها وانتي اللي عاملاها بايدك ومطمنة وانتي بتاكليها. فتعالوا نشوف هنعمل مع بعض البمبار ازاي. بس الاول اللي يشوف الفيديو يا ريت يشجعني ويحط لايك ويعمل مشاركة للفيديو. احنا هنا جبنا حلة، حطينا فيها حوالي كوباية زيت، وهنا نزلنا عليها ببصلتين كبار مبشورين بالشكل ده كده، بس طبعا مش مبشور ناعم قوي، البشرة بتاعته بتبقى وسط. ممكن تقطعيه على ايدك مكعبات، مفيش اي مشكلة. بننزل هنا بالبصلة ونسيبها لغاية ما تدبل بالشكل ده كده، يعني حطيناها حوالي 5 دقايق على النار. وبعد كده بننزل بحبة خضرة، شبت وبقدونس وكزبرة. تمام. وهنقلبها في قلب البصلة ونشوحها قيمة برضو دقيقتين 3. ونزلنا عليهم كمان بمعلقتين صلصة، بس دي صلصة جاهزة كانت مجمدة في الفريزر. هنفضل نقلب فيها لغاية ما تدوب وتفك بالشكل ده كده. طبعا الصلصة اما بندوبها الاول مع البصلة وتفك الاول مع البصلة بتدي طعم حلو قوي. هنا كمان نزلنا بنص كيلو طماطم متصفية ومعصورة بالشكل ده، وهنسيب الطماطم مع البصلة تتسبك. هنا كانت الطماطم فكت خالص وبدأت تغلي. هنسيبها كمان حوالي 5 6 دقايق لغاية ما تنطر قدامها بالظبط. هي كده خلاص اتسبكت ونطرت الدهان بتاعها فوق الوش. هنا معايا رز مغسول تمام ومتصفي، نزلت بالرز في قلب التعصيجة دي، وهشوحه فيها حوالي 3 4 دقايق مش اكتر من كده، احنا مش هنسويه. وبعد كده ضفت له الخضرة والتوابل بتاعتي، عبارة عن ملح فلفل كمون، 7 بهارات او بهارات لحمة وقرفة. يعني لو انتي مش موجودة عندك ال7 بهارات ممكن تستعملي بدلها بهارات اللحمة، بتدي نفس التيست اللي احنا محتاجينه. تمام. وهننزل كمان بمكعب مرق الدجاج، هندوبه في قلب العصاق ده وهو سخن. هنا بقى خلاص الرز كده انا خلصت منه. تمام. هننزل بيه في قلب اي طبق قدامك يكون واسع عشان يبرد بسرعة بالشكل ده كده. هنسيبه يبرد، مش هنستعمله هو سخن قوي كده. انا هنا معايا بمبار، البمبار ده بصراحة جايلي مغسول ونضيف زي الفل زي ما انتوا شايفين كده. البمبار ده بمبار ضاني، بس انا طبعا عدت عليه غسيل تاني ونقعته في مية وملح وخل وليمون حوالي نص ساعة كده، عشان لو في اي زفارة او في اي ريحة مش ظريفة ريحته تضيع. تمام. ما تستقلوش بالكمية اللي في قلب البولة دي، الكمية دي هتعمل حبة بمبار محترمين، لانه بمبار ضاني مش تخين قوي. انا هنا جبت طبق تاني ونقصت فيه رز. ممكن ما تستعمليش الرز كله، وممكن الرز كله يطلع كتير على البمبار اللي انتي عاملاه. فانا عشان ما نبوظش الرز، وطبعا الحاجة بقت غالية دلوقتي، فانا نقصته في طبق تاني. وهنا بحشيه، انا بحشيه بالقمع بالشكل ده كده. بفتح البمبرايه وبحط جواها القمع. تمام. بحط في القمع الرز، وبأي حاجة رفيعة بنزل الرز من ورا. انا هنا استعملت شوكة رفيعة، وزي ما انتوا شايفين نزل الرز بمنتهى السهولة، مفيش اي صعوبة فيه خالص. شايفين الرز بينزل ازاي؟ البمبار ده كلته هتشوفوا الكمية طلعت قد ايه. ما خدش في ايدي 10 دقايق وانا واقفة كنت بحشيه. طبعا انا هعمل كام واحدة معاكم كده، وبعد كده هكمل الباقي بقى براحتي. هنا احنا ملينا البمبرايه على الاخر. طبعا البمبار مش محتاج ان هو يكون
حجمه سميك. احنا زي ما بيقولوا كده، احنا بنضغط عليه وبنرص حباية جنب حباية عشان البمبار ما يفرقعش مننا، لان كل ما بتبني البمبار بيفرقع منك على النار. واحنا طبعا مش محتاجين ان الرز يفرقع ويضيع على الارض، فاحنا بنعمله بالشكل ده كده. شفتوا انا فردته بقى قد ايه؟ بفضل يعني ايه، افرده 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 في قلب البمبرايه لغايه ما يبقى بالشكل ده كده. وارجع تاني برضو اعيد عليه عشان افرده ويبقى ابقى متاكده ان كله واخد سمك واحد بالشكل ده. طبعا حجم البمبار بقى على حسب انت ما بتحبيه، طويل قصير، على حسب الحجم اللي انت بتحبيه. انا هنا كنت عاملاه وسط لان هو لسه هيكش. يعني الحجم الاولاني ده انا قسمت الواحده على اتنين، ما كانتش واحده بس. هنا واحده تانية اهي برضو نفس ما عملت الاولانيه، ركبت البمبار في القمع تمام، ونزلت بيه بظهر الشوكه. كانت معايا شوكه رفيعه، وفضلت انزل لغايه ما ايه، املاه واملى الرز، يعني ما يبقاش كتير، وابتدي افرده في البمباريه بالطول بالشكل ده كده. هنا كمان هكمل من الطرف التاني. هي هتحتاج حاجات بسيطة من الطرف التاني خالص. وهفرده برضو بالشكل ده كده. خلاص احنا خلصنا البمبرايه التانية كمان. سهل جدا، مفيهوش اي مشكلة ولا اي صعوبة. انا بتأكد برضو ان كلته سمك واحد او مستوى واحد. هعمل كمان واحدة، وبعد كده هكمل الكمية الباقية لوحدي بقى. ودي كل الكمية اللي طلعت من البومبار، كمية محترمة تمام. ما خدوش مني 10 دقايق، ربع ساعة وانا واقفة. هنا بقى في الوقت اللي انا كنت بحشي فيه، كنت معلقة حلة على النار تغلي، عشان على ما اخلص البمبار يكون المية غلت بالشكل ده كده. هنا بقى هننزل بالبمبار في قلب الحلة، بس هننزل واحدة واحدة، مش هنحطه كله مرة واحدة. وطبعا كل ما تكون الحلة واسعة والبمبار واخد راحته، كل ما بتحافظي عليه وما بيفرقعش مننا بالشكل ده كده. انا بنزل بكل واحدة تمام، واستنى بين كل واحدة والتانية يعني نص دقيقة كده واحطها. طبعا احنا اول ما بننزل بالبمبار بيقفل من الجهتين بالشكل ده كده. شايفين حجم البمبار قد ايه؟ هنا بقى هحط بصلاية، جزراية، طماطماية، لورا مستكة، حبهان، وكأن احنا بنسلق فراخ او لحمة بالظبط. نفس اللي احنا بنعمله هنا بنعمله هنا.
كده احنا بهرنا الشوربة. طبعا البمبار ما بياخدش 10 دقايق ربع ساعة وبيكون خلاص خلص. وده شكل البمبار بعد ما طلعته وحمرته. طعمه كان تحفة، والرز من جواه كان مفلفل ومش معجن وطعمه كان خطير. شايفين الشكل الرز من جوه عامل ازاي؟ يا رب يكون الفيديو عجبكم وتشجعوني وتعملوا لي لايك. اشوفكم في فيديو جديد.